السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. خاوتنا، اليوم عندنا deux chaudières Lava Warmhaus، هذه Lava 28. جايين deux chaudières حدا بعضهم بعض، هاي وحدة وهاي وين اختها، تسمى les deux يتفاو لهم بزاف، تتفاو وحدة بوحدة، يتفاو للزوج، يديروا l'E 82، l'E 83. المهم فيهم مشكل. المشكل اللي هو الحاجة الأولى، علاه لازم يكون عندك ال matériel؟ ال matériel باه تعرف، باه تتأكد. هي في ال bloc de gaz لازم يكون عندك ال minimum في ال stock de gaz اللي قبل ال bloc، ال minimum يكون عندك 18 millibar، معناتها يكون 21 ملي بار، 20 ملي بار راه مليح كي تكون la chaudière تمشي. دروك هادي راهي شعلتها، راهي تمشي، راهي تمشي. هادي la chaudière الزوجة شحال راه عندها stock؟ راه عندها تقريبا 16. شوف راهي يطلع. دروك كي نشعل هذه دوك يزيد يهبط. voilà، شوف شحال راه درك، هذه وحده راهي شاعله. donc حنا نشعلو هذه، يعني نزيدوها. هاي شعلت la chaudière تاعنا. شوف الغاز داك شحال هبط. الغاز زاد هبط. سما دوك هادو ما يقدروش يكونتينيو مع بعض. دوك كل نقص الغاز انا في ال robinet de gaz هذيك، كل نقص لها الغاز هنايا، يعاود الغاز هنايا يريكيبيري روحو. تشوف الغاز ولا يطلع هنا وينقص ويزيد. نديرو حنا نغلقوه كاع. شوف دروك la chaudière هادي دارت erreur، هاي طفات. كي شعلت la chaudière ذي طفات هادي. والغاز شحال راه كاين في stock؟ parce que علاه هذه la tuyauterie تاعها بعيدة عليها بزاف. la tuyauterie تاع الغاز بعيدة بعيدة، قريب كنا نحسبو لها نصيبو واحد 30 متر. هذه وحدة جايبين دايرين هاي جات طفات الزوجة، parce que stock هذاك. شوف كي طفات الزوجة شحال طلع الغاز، هاي عاودت شعلت الأخرى. طفات هذه شعلت هذه. هذه دارت E 83. شوف الغاز شحال هذا. لان هناك الغاز هذا دايرين لهم، مركبين لهم ال B 25، مركبين لهم حق ال tendeur كبير ما شاء الله. بصح كاينه حاجة، la tuyauterie اللي مشاو بها la chaudière، كاين 8 les chaudières مع زوج طابونات في la cuisine، parce que عندهم كوزينه كبيرة. هذا زوج طابونات تسمى نحسبوهم حنا ال pareillage تاعنا كي يمشي بال 21 ملي بار، نحسبوهم حنا نقولوا حنا 9 les chaudières. 9 les chaudières ما تديرهمش بال 28، راه كاين 5 طوابق وهادو زوج لهنايا وواحدة الاولى كاع يتينا. كاين 5 les chaudières Beretta C 25، وكاين هادو زوج 28 Lava، وكاين واحدة Saunier Duval ثاني 24. كي تحسبوا شحال من كيلو واط عندك وتقسم ودير l'utilité تاعك على la tuyauterie، ما كاش كيفاش. هاي باش شعلوا للزوج دروك، شوف الغاز شحال باش يعني للزوج. ها الغاز شحال هبط، شوف كي راه يدير. دوك شوية يتصفى واحدة منهم. لانه راه البرد وما قدروش يلحقوا ال température تاعهم كاع، ما كاينش اللي قدر تلحق ال température تاعهم. انا شحال راني مديق ليها، هاي طفات يعني، ها طفات 82. ها. هاو الغاز طلع. دروك في ال E82 ما تقلعش حتى يسنيالي ريزيتي هنايا لا تريديماري. ال E83 تقلع normal. نديروها 50. ها متفاضل للزوج، الزوج راهم طافيين. ها شوف دروك راهم طافيين للزوج، راهي تلحق 20 millibars ذراع. دوك تقلع وحده منهم يهبط لل 16 15، تزيد تقلع الزوجي يلحق لل 12 11. وثاني عندهم مشكل تاع l'aération تاع التهويه، راه مخرج les cheminées بصح قاعدين يتداخل من الباب، سما حتى تفتح الباب كاع يتينا ولا باه. voilà، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته، ان شاء الله تكونوا بخير.